لا يزال إلى الآن أناس يبيعون الحق بعرض من الدنيا قليل. نشاهد الآن خلفنا يعني مقر وضعه الحزب الوطني الحاكم. إلى الآن بعد الثورة بعد انتصار الناس لا زالوا يفكرون بنفس الطريقة والآلية، مدفوعة لهم الأثمان، مدفوعة لهم العواطف. للأسف عندما تكون حياة الناس من قبل حثالة من الناس، والبعض للأسف مثقفين وبعضهم يضعون العمائم ويخصصونهم يعني بالأموال وبالحناجر حتى يتكلموا من أجل الدنيا. الحق عندما يباع يكون لا قيمة له، وعندما أيضا يتبقى مجموعة من الناس لا زالت تدافع عن الظلم وتدافع عن الفساد، فما أطغى هذا الفكر وما أطغى هذا الحال. طبعا أجمل شيء في الحياة أن يسهم الإنسان بتقديم عمل يقربه إلى الله سبحانه وتعالى، وخير ما يقدمه كنموذج في هذه الحياة الدنيا بلده ووطنه اللي يعيش فيه. نحن الآن في المساهمة في حملة تنظيف البلد في القاهرة بعد الثورة، يعني أردنا أن نأخذ أبعاد الثورة من جوانبها الإيجابية. الناس بدأت تفكر في الاهتمام بالبلد، بنظافة الشوارع، وهذا ترى من الإيمان، هذه حركة الإيمان. النبي صلى الله عليه وسلم تحدث عن الإيمان أنه 72 شعبة، أدناها إماطة الأذى عن الطريق، والإنسان ممكن أن يدخل الجنة بإماطة الأذى عن الطريق. نحن الآن يوم جمعة وبعد صلاة الجمعة يعني الساعة 2:30، وقد اختاروا مجموعة من الشباب ونوع من تحريك الجماهير حتى تتحرك هذه النفوس من أجل البلد والوطن. وكما قال الشعراء: وطن الحب ليس في الحب حقده. فالإنسان يجب أن يغير نمطيته وتفكيره، بلده يجب أن يحبها وأن يعمل لأجلها، حتى لو اختلف مع بعض الجهات أو بعض المسؤولين الذين لم يؤدوا دورهم، يبقى الوطن فوق كل شيء. وهذا هو الشعار الذي يجب أن يرفع من الشباب العربي: شباب واعي ووطن غالي. احلم معايا ببكرة جاي، ولو ما جاش احنا نجيبه بنفسنا، نبدأ نحاول في الطريق، كتر الخطاوي تدلنا على حلمنا. زغرط يم الدنيا وقول لكل الدنيا انا مصر، كان يوم فرحك لما شبابك حقق ليك النصر، وبإيد واحدة وبصوت واحد كله يقول أنا مصر، كله يقول أنا مصري يا مصر، لكل فداك يا مصر. صغرت يم الدنيا وقولي لكل الدنيا أنا مصر، كان يوم فرحك لما شبابك حقق ليك النصر، وبإيد واحدة وبصوت واحد كله يقول أنا مصر، كله يقول أنا مصري يا مصر، لكل فداك يا مصر. إبدا الفرحة حتكبر أكتر لما شبابك يبدا يعمر، وما فيش غيره يقول ويقرر كله يقول أنا مصر. لسه الفرحة حتكبر أكتر لما شبابك يبدا يعمر، وما فيش غيره يقول ويقرر كله يقول أنا مصر. الحرية حضارة مصري بقت للكل منارة، الحرية دي رمز حضارة مصري بقت للكل منارة، مهما نضحي